في هذه الحلقة تفكرت واحد القصة صغيرة كانت وقعت لي في ازيلال. كان عندنا قائد الكوكبه ديال الدراجات النارية بازيلال، واحد ال adjudant، واحد المساعد سميتو عنتره من قصبة تادله، النواحي ديال بني ملال. واحد الكارثه، واحد المنافق، واحد المسخ، واحد الجرتيله، قريش حمار، ما عرفت كي داروا لي تا هو الجدرميه. la carrière ديالو كلها، حياته كامله، هو تخرج من الدراجات النارية من المدرسه، يعني في 92 تخرج من 92 تخرج من المدرسة ديال الدراك في مراكش، تخرج الدراجات الناريه، ومن 92 هو تبارك الله في الكوكب الدراجات النارية في الطرقان، ما كاينه 1000 فرنكات 400، حياته كاملة كيعرفوها 1000 فرنكات 400. d'ailleurs هو معروف كان ما كيحيدش من الطريق، كان تيعطي الفلوس اكثر من صحابو، كيخرج للطريق كيبقى فيها 10 سوايع 12 ساعة، كيجمع دخل 4000 درهم، 5000 درهم، 6000 درهم، 10000 درهم في النهار، كلها 1000 فرنكات، معروف مضروب على 1000 فرنكات. ما عليناش، جابوا لنا قائد الكوكبه en remplacement ديال هذاك المسخ ديال اوطاهر اللي قلت لكم راه طلع ضابط، هذاك مازال موجد ليه ال dossier ديالو هذاك. ما عليناش، واحد المرة بدا هو كيبدا يدير دوك الفرزيات ديال ال service، انا كنت مساعد ديالو، النائب ديالو. ها يخرج هذا لديك الطريق الواد العبيد بزاف، حيت فيها الافرنكات بزاف، فيها الكيران، فيها الكاميوات، شي وحدين كيحقر عليهم، كيخرجوا معي تما في ازيلال مع 4 الصباح، ما كيجيبوا والو، كيجيبوا 1600 ريال الواحد، ما كافياهمش مع شي حاجة. منهم واحد الجدرمي، واحد المسخ سميتو اطوال، محسن اطوال. كان هذا وقعت لي واحد l'affaire في بوسكوره ولا ما عرفت فين، كان تفل على شي مواطن ولا شنو هو، شي واحد ما بغاش يوقف ليه، وشادو بالكاميرا ب l'autoroute وما بغاش يوقف عليه ويدفل عليه. صدق هذاك السائق ديال ديك السيارة، صدق مع شي امير سعودي ولا كويتي ولا اماراتي ولا شي حاجة، شافو في المراية دفل ويرجع ويقرب عليهم. الزون كانوا غيصيفطوهم للحبس، وقعت les interventions، باه كان adjudant-chef في الجدرميه retraité، بدا تيطلب ويزاوك، هي فين جابوه الازيلال. ما عليناش، منهم هاد اطوال، منهم شي وحدين، واحد الشمايت تا هما كيبداو حتى يعطيوه الفلوس كثر. ما عليناش، تجمعوا الجدرميه ديال الكوكبه كاملة، ماشي كاملة، الاغلبية ديالهم، ماشي 7 ولا 8، دوك المغضوب عليهم. واحد الليلة جاو عندي، قال لي يا monsieur l'adjudant الا جودان تا خدامين معايا صاحبي، مشكلة مع هاد السيد الشيش، كيدير ال service، كيدير الفرزيات، كيخرج هذا تيدخل كذا، حنا ما كندخلو والو، حنا متبوعين بالشهريه، وخصنا نعطيو القبطان ونعطيو الكولونيل، ومتبوعين ب l'essence ومصاريفنا. دابا هذا ما كيخرجنا الشهر، حنا ما كنصوروا فيه والو، كنعطيو من جيوباتنا فلوس ولادنا. واش المعمول؟ واش شغلكم هذاك؟ قال لك لا، هو دابا ما يمكنش، حنا جينا عندك باش نتشاوروا معاك. انا خارج هذاك السوق، انا اللي بغيتو تشاوروا معايا، الحل ديالكم هو انه ما تبقاوش تعطيو شي ريال. ملي تبغيو تخرجوا ال service قول لي دير لنا l'essence في الماطر والطوموبيل باش نخرجوا ال service ديال الجدرميه. بغيتينا نخرج لك هذا service ديال الدولة. service معناها باش نشرح للمواطنين، service هو انه ملي كيكون خارج بحال هكا خارج مراقبة الطرق، ملي كيخرج جدرميه 2 ولا 3 الناس كيهزوا يا اما 4x4 ولا الماطر ديال الجدرميه، كيمشيو يخرجوا تيديروا مراقبة الطرق باش يقيدوا المخالفات. قلت لهم هاد المرة مني ندير لكم service كيما بغي اي وقت في اي بلاصة، واللي درنا l'essence وسيروا خرجوا قيدوا المخالفات ديالكم، ديتو شي حاجة ديروها في جيوبكم، دخلوا ما تعطيو حتى ريال. يعني صافي قلت لهم هذا هو الحل، ما تضاربوا معايا، نتوما عساكريه باش غادي تضاربوا معاه، حنا في العسكر، حنا خدامين في ادارة. ضربوه بالسلاح ديالو. فعلا واحد منهم في هذيك اللحظة سميتو احرطان ولا احردان ولا ما عرفت، وقع لي واحد المشكل تمايا، ديكلاساوه من la moto وما يديروا لي تنقيل تاديبي الورزازات ولا ما عرفت شنو هو. هذا psycho، هذا مسطي، هذا كان ضرب العروق ديالو في خريبكا، قطع العروق ديالو محاولة انتحار en tant que gendarme خدام كوكب الدراجات النارية خريبكا، قطع العروق ديالو. محاولة انتحار. كيقولوا السبب ديال شي واحد الدريه كان تيبغيها وخانته ولا ما بغاتش تتزوج به، c'est pas مع قصص ديال داكشي ديال mais vrai، قصة vraie. المشكل الثاني اللي كان وقع عليه هو انه كان تيرا بفردي en service، نيش على شي برلماني، sais pas بغاش يوقف ليه ولا تزايد معاه في الهضرة وكثير هذاك البرلماني بطوموبيلتو وجبد الفردي قال له والله تنتيري فيك، وهو يصدق ويتيرا تيرا، ولكن تيرا في الخوا باش عرفوا راه سايبه. هذا ولد خالته، جوج ولاد خالته sont des capitaines ديال الجدربيه، دابا غيكونوا كوماندارات. الكنية ديالهم مستور ولا بحال هكذا، على ما اظن كنيتهم مستور. جوج باينة مني جوج بنات خالته ولاد خالته، بنات خالته لان مع شي خالته، دوك les officiers ديال الجدرميه كلهم مع شي خالته، les officiers ديال بصح هما اللي كيمشيو للعسكر. Bien sûr غيكون عندهم شي كاله صحيحه، sais pas، تكون عنده خالته خدامه في القصر كطيب الحريره راه كاله. هاد الجدارمي هاد احرطان هاد المسخ هذا كان قبل لي انا البنوات ديال طوموبيلتي، تقابو ماشي من ال pneu من التحت، تقابو ال pneu من الجنب. بس صافي خصني نمشي نشري، شريت اربعة البنوات انتقام. انا نقول لكم علاش جبد لي هاد الجدارمي هاد احرطان هاد المسخ حتى هو جبد لي un compte rendu papier ministre كاتب فيه بخط ايدو كيشهد قدام صحابو بان ها l'adjudant عنترة كيطلب منا الفلوس الشهريه، sais pas ما عرفت شحال قال لي، واش 1500 درهم ولا 2000 درهم في الشهر باش يعطيها القبطان والكولونيل، وكيطلب لنا 4000 ريال الا بغينا نخرجوا في ازيلال، وكيطلب لنا 8000 ريال باش نخرجوا لواد العبيد، الطريق الكبيرة ديال ما بين بني ملال ومراكش، وما كيعطيناش l'essence وقال لنا بان étoile الجدرمي étoile محسن راه كيعطيه اكثر من هذا الشيء، داكشي علاش انا كنخرجو الحبس. ويقول لي ها ال compte rendu وانت بان بصيفتك النائب ديال قائد الكوكبه حنا عطيناك هذا ال compte rendu وقوم باللازم. انا شديت داك ال compte rendu خزنتو عندي، لان هذا غادي يمشي normalement خصو كلشي يمشي للحبس، لان هذا اعتراف هو براسو، هذاك الجدارمي حتى خصو يمشي للحبس لانه اعترف على راسو. ما علينا، خدمت داك ال compte rendu عندي، مشيت الله يعاون الله يعاون. فعلا هما سمعوا كلامي ولاو فيما كيبغي يديرهم service يوميا كيقول له، تيقول لي عطينا l'essence، راه الماطر خاوين من l'essence، الطوموبيلات راه خاوين من l'essence. كانت عندنا طوموبيل وحده، كانت عندنا واحد الكونغو قديمه، الموتور ديالها كل مرة كيتكولو كنصايبوه حنا كنصايبوه، كنمشيو نشريو، مرة نشريو موتور كيطلع ب 7000 8000 درهم، مرة كنديو ال mécanicien تما في ازيلال كيعاود الموتور كيطلع بشي 4000 5000 درهم. المهم بحال وكان عندنا جوج ماطر، كانت عندنا ديك البي ام دبليو 1200 ديك الكبيرة شويه، وكانت عندنا واحد الهوندا 750 واحد دايرة بحال السكوتر. هادشي اللي كان عندنا. بداو معاه هكذا كيولي درنا l'essence درنا المازوت، كيخرجوا كيقيدوا المخالفات كيرجعوا ما كيعطيو لا فلوس لا والو. السيد بغى يحماق، بغى يتسطى بغى يتسطى. كندخل لعندو البيرو كنخرج انا قليل انا، حيت انا كندير ليه داكشي الخدمة ديال البيرو ديالو، كان l'administration ديال le bureau ديال الاداره، المخالفات اللي كيتقيدوا شحال من مخالفة تنديرهم في واحد le registre ديال المخالفات، les statistiques ديال la fin du mois، les statistiques ديال la fin ديال la semaine، البرقيات اللي كيمشيو للاداره، تخرميز وصافي، الخوه الخاوي داكشي اللي كان، هذوك هما اللي كندير، المراسلات مع المحكمه، كلشي كنت نديرو انايا. مثلا كنت نخرج جوج مرات في السيمانه، هذا هو. ما مساليش بغيت تسطع، يعني كنتكلم مع القبطان اللي هو عديسه قبطان هشام العظم، قال لي راه الدراري راه شنو كيديروا ليا، راه هاد الشهر ما عندي ما نعطيكم لا انت لا الكولونيل، وراه حابسيني. الكولونيل باش ناكد ديك الساعة كان الكولونيل افروخ، ما كيعطيش الكولونيل افروخ، الكولونيل افروخ جا معطاوي معاهم، كيعطي الكولونيل برامي اللي هو المساعد ديال افروخ، وكيعطي لهشام العظم اللي راه تا ال service دابا كيطلبوا لي l'essence والمازوت، وانا راه تقاد ليا ما عنديش، راه نعطيهم المازوت و l'essence من جيبي، وراه مشكلة. قال لي وشنو المشكل هادشي شكون اللي دارو؟ قال لي راه المشكل دارو هذاك العميري عليا انا، راه هو اللي حرشهم عليا، وراه باغي يخرج عليا وباغي يجري عليا من هاد الكوكبه ويولي هو قائد الكوكبه. بيدير لي مشكل فعلا. واش القبطان هضر مع دوك الجدارميه جمعهم، شوف دابا شنو قال لهم، خلعهم وهذا الشيء. الناس هما يرجعوا للطريق، ولا هما كيطلبوا l'essence لا مازوت، كيخرجوا عادي كيعطيو لا جودان فلوسو ديك 4000 ريال ديالو، ولا خرجوا تما الازلال و400 درهم الا مشيو سيدي. راه كل service راه لا جودان عنده sais pas عنده تيخرج 4 ديال les patrouilles تما في ازيلال وفي النهار، وشوف شي جوج في واد العبيد، شوف 8000 ضربها في جوج هي 16000، و4 في 4000 هي 16000، 16000 16000 هي 32000 ريال، 1600 درهم في النهار كيدخل هذاك لاجودان، زائد في راس الشهر كيعطيو 1000 درهم 1500 درهم. sais pas انا مابقيتش ندير هذاك الشيء صافي خرجت منه. مني رجعوا للطريق اش داروا؟ قالوا لي اودي، قال لهم شنو هذا المشكل؟ قالوا لي راه العامري هو اللي حرشنا، وهو اللي بغى يدير لك هذاك المشكل باش انك تتزير، باش انه يخرج عليك، باش انك ما تبقاش عندك العلاقة مع les officiers، باش يكتبوك باش يحيدوك. جمعنا هذا السي القبطان ومعاه هاد لاجودان عنتره والعناصر ديال الكوكب الدراجات النارية كاملين جمعنا في الكوكبه. كيهضر معانا انتم خوت، كيهضر دابا المرة الاولى كيهضر بالمرموز، هذا القبطان هذا عديسه هشام العظم، دابا راه commandant، دابا راه عطاوه دابا فهمتيني، طلع commandant ولا كيشد، راه كان تيشد 7000 درهم ولا 8000 درهم، دابا راه ولا كيشد 1.5 مليون من فلوس المواطنين. وداوه الفاس، قائد السرية ديال مدينة فاس، باش تيحكم على فاس دابا، زعما راه la carrière دابا راه طلعوه. هذا راه كان تياكلها في فاس، سمعوني، هذا راه كان تيضربها العدس، كيطلبوا مع الجدرميه والمرقه والخبز بيت. هذا قبطان هشام العظم الملقب بعديسه. بعدين اش بقى تيهضر معايا، تيهضر معنا بالمرموز، نتوما خوت خصكم تعاونوا، هذه الجميلة ديالكم خصها تكون مقفولة، ما يتوع الاسرار وهذه طا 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 طا. كيخربق شوية ويدور عليه، قال لي اوا السي العامري انت دابا كيفاش قوالبك؟ قلت لي ما فهمتش شنو قوالب. قال لي هاد الناس هادو راه كلشي ولاو كيتشكى منك. قلت ليه شنو كيتشكاو مني؟ قال لي دابا انت وليتي كتحرضهم وهذا. قلت ليه علاش كنحرضهم؟ قال لي تحرضهم بغي نقلبوك على باش نقالبوا على جودان، نقلبوا تما حنا في دولة كاين نقلبوا. قلت ليه شنو قالوا لك؟ قول لي. لا حرجتيهم قلتي لهم ما تبقاوش تعطيو لاجودان فلوس الباس، ديك فلوس ديال ال service ديك 4000 ريال و8000 ريال، وبقاو طلبوا ليه l'essence، وما تبقاوش تعطيه فلوس شهرية هذيك اللي كيقسمها لي انا والكولونيل برامي. قلت ليه واش متاكد من الهضرة؟ شكون اللي قال لك؟ قال لي راه هما كيقولوها. ونجبد ليه فوتوكوبي ديال le compte rendu اللي عطاني، ديك الورقة ديك الرسالة اللي كتب لي هذاك الجدارمي احرطان، قلت لها الفوتوكوبي حيدتها ونقول لي تفضل السي القبطان قرا هاد ال compte rendu بدا كيقرا فيه هو صفار. قال لي هذا شكون اللي عطاه لك؟ قلت له هو اللي عطاه ليا، وماشي بوحدو، ولكن مع هذا وهذا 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 وهذا، 7 بيهم ولا 8. هما جاو لعندي قالوا لي راه لاجودان ولا كيدير لنا الخواط في ال service، وراه حنا كتبنا به هذا ال compte rendu ها هو، وقلنا الحل اشنو غادي نديرو معاه. قلت الحل معنا ساهل، انا قلت له ما غاديش نكذب عليك، قلت له الحل ساهل، مني كيدير معاكم هادشي ديال الخواط صافي ديروا معاه ال service ديال العسكر، يعني نيشان الادارة قانون. قلت لي عندك هذا تحريض؟ قلت لي انا مني كنقول لهم ديروا مع السيد القانون، الا تخرجوا service ديال الدولة طلبوا منه l'essence، ما كاين لا شفرة لا والو. قلت له واش كتقول لي باننا كنحرضهم باش يقطعوا الشفرة؟ هرب، شد داك الفوتوكوبي ديال ال compte rendu ديالو ويهرب، هرب. شهدوا فيا هادوك 7 ولا مع 8، شهدوا فيا، جاب الله عندي الدليل بان انا بغيت نوض البلبلة في اطار واحد الوحدة اللي هي عسكرية دركيه، بغيت يصيفطوني للحبس. السلام عليكم.